عليكم ومرحبا بكم على فيديو جديد اللي غنشوف فيه دي زيكزارسيس سور لونيتي 3 لا بوليسيون. اذا الله يرضي عليكم في الليان ديسكريبسيون شنو غادي تلقاو الله يرضي عليكم الكور ديتايي. سي اوبليغاتوار انك تشوف الكور. راه هاد لونيتي راها بياج، اتونسيون منها. راه بزاف ديال التلاميذ كيحقروها، كنقول انا في اي فيديو، ما كرهتش نقولها في اي فيديو، واي تلميذ توصلها ليه. سير خدم ليكزارسيس ديال 2018 غتلقى فيه دي بياج. شوف الغاتراباج ديال العام اللي فات غتلقى فيه دي بياج. دونك راه ماشي اونيتي اللي هي فاسيل كما كيعتقدوا بعض لي زيليف. دونك الله يرضي عليك حذاري نتوما، حذاري ودير اتونسيون من هاد لونيتي 3. الا خدمتيها مزيان غتمشي مهني، اما الا مشيتي بديك المفهوم ديال الثقافه عامه اتونسيون. راه 5 بوان، راه بحال الاي تي بي، بحال الميسكل. راه هي الاي تي بي والميسكل، ها الاي تي بي والميسكل ها البوليسيون، عندهم الميم فالور الجينيتيك كامله اللي فيها الA D N واللوا ستاتيستيك اكسيتيرا بحال البوليسيون. ايوا الا خدمت هادو مزيان حتى هادي خصني نخدمها. متفقين؟ اذا غادي تلقى اليوم شنو غادي نخدمو في هاد السيري ديكزارسيس. غنخدمو ليكزامان 2017 غاتراباج. هضرنا على الفينومين دي فيتسير. دونك كيما قلت لكم ليكزارسيس راه مشروح بالنسبه لصحاب العربيه، تا هما غندير لهم التمرين بالعربيه. الا هبطتي لتحت تلقى دي زيكزارسيس اون اغاب، يعني غادي نخدم مع كلشي باش كلشي يستافد ان شاء الله من هاد الفيديوهات هادو. دونك سيري ديكزارسيس كيما قلت لك، كاين سيري ديكزارسيس اللي فيها بزاف ديال لي زيكزامان ناسيونو. متفقين؟ دونك الله يرضي عليك خدم دوك لي زيكزارسيس اون اتوندون ندير الريبونس ديالهم. دونك غادي نشوفوا هاد ليكزامان ديال 2017 سيسيون راتراباج. Donc, on a répondu à la 22e conférence des parties COP22, à la Convention cadre des Nations Unies sur les changements climatiques. Donc, on a sur les changements climatiques qui sont au niveau de l'atmosphère. Donc, qui يتم عقد واحد الاجتماع كيتسمى مؤتمر الأطراف أو Conference of Parties. Conference ديال les parties. Très bien. Donc, هاد الكونفيرونس هذا كان في مراكش في 2016. ما بين 7 و 18 نوفمبر. بطبيعة الحال شاك بيي غيلتزم بشي حوايج ومنهم حتى لو ماروك هو اللي كيهمنا. دونك هادشي كامل شنو عطاونا واحد لانفورماسيون بانه لو ديوكسيد كربون اي ان غاز ا ايفي دو سير. Son émission dans l'atmosphère a connu une augmentation progressive le long du dernier siècle. Le document 1 montre la production mondiale d'électricité selon les différentes ressources utilisées en 2006 figure A et l'émission de CO2 dans l'atmosphère selon ces ressources figure B. Donc on va voir la production mondiale d'électricité. En 2006, هي الفيغور A. إذا 41% ديال الالكتريسيتي كتعتمد على الشاربون، على الفحم، 6% على البترول، 21% على الغاز ناتوريل، الغاز الطبيعي، 13% d'énergie nucléaire واللي بقى énergie renouvelable. شنو هما لي زينيرجي رونوفلابل؟ هي l'énergie solaire، l'énergie éolienne الطاقة الريحية، l'énergie hydraulique الطاقة المائية اكسيتيرا. دونك أول حاجة الله يرضي عليك غنجيو لهاد الفيغور A. إلا لاحظتي معايا هاد الغاز هذا وهاد الشاربون شنو هما؟ Ce sont des énergies fossiles. énergie fossile هادي انرجي فوسيل، طاقه احفوريه كنحفر الارض وكنجبدها. هاد لينيرجي فوسيل اوتوماتيكون معروفه بانه ملي كندير لا كومبوسيون، ملي كندير الاحتراق كتعطيني السي او 2، وهاد السي او 2 هو غاز ا افي دو سير. اذا كل ما تزاد لو طو ديال السي او 2 دو لاتموسفير كيتزاد ليفي دو سير. تري بيان. دونك الا جيتي هنا غتشوف ليميسيون ديال السي او 2. الا شفتي معايا الشاربون والبترول والغاز الله يرضي عليك دير اون فاس معاك دير هاد الدوكيمون، وانا غنخليها لك هنا في الجنب. انا غنخليك في الجنب غادي تشوف ديك الدوكيمون. شنو كيبان لك؟ كيبان لك اسيدي بانه الشاربون والبترول والغاز شنو كيعطيوني؟ اون غروند كونتيتي دو سي او 2 دون لاتموسفير. دونك كل ما تزاد سي او 2 في لاتموسفير كل ما غيتزاد ليفي دو سير، غتزاد الحراره ديال الارض. وانا شرحت شنو هو الفينومين ديال ليفي دو سير. دونك رجع هبط وشوف شنو هو ليفي دو سير اللي مازال عنده بروبليم. Par contre, l'énergie solaire, l'énergie éolienne, l'énergie hydraulique, l'énergie nucléaire, هذوك les autres énergies اللي بقاو ما كيعطيونيش CO2، ما كيعطيونيش CO2 بكميه كبيره. دونك
هاد لا برودكسيون مونديال ديليكتريسيتي كتعطيني بزاف كتعتمد بزاف على l'énergie fossile, se base sur l'énergie fossile. Et l'énergie fossile libère une grande quantité de CO2 dans l'atmosphère. Donc شنو كيوقع كيتزاد l'effet de serre. Aggravation ديال l'effet de serre. Accentuation de l'effet de serre. كيرتفع l'effet de serre. شنو طلبوا من الناس ديال في الكيسيون 1A montrer la relation entre l'effet de serre et la production mondiale d'électricité. عطينا سيدي la relation ما بين l'effet de serre و la production mondiale d'électricité. سهلة. شنو غادي نقول لهم؟ غنقول لهم بأن la production mondiale d'électricité se base sur 67% d'énergie fossile. إلا جمعتي هادو كامل هادو 41 و 6% و 21% يعطيك 67%. Donc la production mondiale d'électricité nécessite 67% d'énergie fossile. Je connais en mode les énergies fossiles, charbon, le pétrole, gaz. Ce qui libère une grande quantité de CO2 dans l'atmosphère. Il y a beaucoup de CO2 dans l'atmosphère. Ce CO2, ce gaz est un gaz à effet de serre. Ce gaz est l'effet de serre. Ce qui prouve la relation entre la production d'électricité et l'effet de serre. إذا ركز معايا. La production d'électricité اش كتعطيني؟ كتعطيني CO2. علاش كنعتمد على l'effet de serre. كنعتمد باردون على l'énergie fossile. كتعطيني CO2. هذه شكون هي l'énergie fossile اللي كنديرها باش كنصاوب l'électricité باردون كتعطيني CO2. و CO2 شنو كيعطيني؟ l'effet de serre. Donc il y a une relation ما بين l'effet de serre و la production de l'électricité. Tout simplement. هي هذه. Ce qui prouve هادشي اللي كيبرهن كيأكد ce qui prouve la relation entre l'effet de serre et la production d'électricité. في الكيسيون بي قال لك عطيني دو procédures adéquates pour limiter l'accentuation ديال هاد l'effet de serre. عطيني شي حلول من عندك. ولكن بيان سور هادشي اون utilisant هاد الدوكيمون هادي. انا شنو كنشوف؟ كنشوف عندنا l'énergie fossile كتعطيني بزاف ديال CO2. وكاين دوطخ انرجي اللي ما كيعطيونيش CO2 بحال l'énergie solaire. L'énergie solaire كمية كبيرة ديال CO2, une grande quantité de CO2. L'énergie nucléaire, واخا l'énergie nucléaire عندها des impacts sur la santé, كدير الكونسير. متفقين غنشوفها اللي كان دي زانسوندي في واحد الرياكتور غنشوفوا هادشي في الاخر ديال ليكزارسيس. دونك شنو غنقول؟ غادي نعوض ندير رومبلاسمون ديال l'énergie fossile par l'énergie nucléaire. وهادشي دابا ديال الماروك في ورزازات اكسيتيرا. دونك بي غنقول réduction d'utilisation d'énergie fossile, نقص من l'énergie fossile, نقص من البترول متفقين؟ et le remplacer par l'énergie renouvelable. نبدا نعوضها بالانرجي renouvelable. وهادشي اللي داروه دابا في هادوك لوطوموبيل اللي خرجوا جداد. كتشوف واحد الطوموبيلات خرجوا جداد ديال 2020 باغ اكزومبل 2019 كيفاش دايرين كيتسموا هيبريد. يعني كيخدموا بليسونس وميم طون كيخدموا بالالكتريسيتي. اوجور كيخدموا كاع بالغازوال. علاش هاد الغازوال ثقيل كيعطيني بزاف ديال لي غاز ا افي دو سير. دونك حتى هذيك راه واحد استراتيجي اللي هي ايكولوجيك باش كنقصوا من ليفي دو سير اكسيتيرا. دونك كاين ريدكسيون ديتيليزاسيون دينيرجي فوسيل اي لو رومبلاسي بار لينيرجي رونوفلابل. هذا الحل الاول. نفس الحاجه نفس الحل غير بلاصه انرجي رونوفلابل شنو غندير انرجي نوكليير. نفس الحاجه غنعاود نكتبها ميم ريبونس جوست اون رومبلاس انرجي رونوفلابل بار انرجي نوكليير. تري بيان. دابا غادي نكملوا ندوزو اسيدي دابا ندوزو باش نقراو باش نجاوبو على الدوزيام كيسيون. Lors du COP 21 à Paris, le Maroc s'est engagé à réduire ses émissions de CO2 de 32% à l'horizon de 2030. المغرب في آخر كوب اللي كان قبل من 22 اللي كان 21 كان في باريس. المغرب شنو قال لهم؟ قال لهم السيدي التزم دار واحد لونجاجمون اونجاجي باش انا شنو غيدير ريدكسيون ديال 32% في l'horizon في الأفق ديال 2030. Pour cela et dans une approche écologique, le Maroc a adopté une stratégie énergétique basée sur le développement des énergies renouvelables. المغرب اعتمد على l'énergie renouvelable. قال لهم انا غنقص من l'énergie fossile ولكن غنعوضها بإنرجي renouvelable. Les figures du document 2 présentent les données relatives aux projets énergétiques réalisés. Très bien. Donc المغرب دار دي بروجي دار دي بروجي ورزازات اكسيتيرا. مزيان. نكملو سي هاد الدوكيمون هادي 2009 2015 à l'horizon ديال 2020 شنو غيكون المغرب شنو غيدير. اذا اول حاجه شنو كتلاحظ
كتلاحظ بان هذه هي الانرجي فوسيل. الا قريتي في لا ليجوند ديال الدوكيومون، هذه الانرجي فوسيل اش كيدير المغرب؟ غادي وكينقص من الانرجي فوسيل. كانت 67% رجعت غير 58%، وباش غومبلاصاها بانرجي اللي هي رينوفلابل. هذاك الشيء اللي بقى هنا باش نكملو 100% اون فان كونت. كاين 14% دينيرجي ايوليان الطاقه الريحيه، 14% دينيرجي سولير الطاقه الشمسيه، و 14% دينيرجي هيدروليك. واش الطاقه المائيه راه كانت 29% وردها 14%. بطبيعه الحال الماء راك عارف بان الماء الا بقينا كنستعملوه بوفره راه في الاخر غنطيحو في مشكل ديال الماء. دونك لا نخدمو بالريح لينيرجي ايوليان اي لينيرجي سولير. نكملو الكيسيون. دونك شنو قالوا لنا في هاد الكيسيون هادي؟ قال لك اسيدي en se basant sur les données du document 2 montrer l'efficacité des procédures concernant l'engagement du Maroc في COP 21. très bien. دونك هنا شفنا الفيغور A. في الفيغور B عطاوني واحد الطابلو وعطاونا لينيرجي ايوليان ولينيرجي سولير. شنو كتلاحظ؟ بانه المغرب الا اعتمد على لينيرجي ايوليان ولينيرجي سولير غيوقع ديمينيسيون ديميسيون ديال CO2 ب 5.6. هادشي بالنسبه للانرجي ايوليان الا اعتمدت عليها غنقص CO2 بنسبه ديال 5.6 مليون طن باغ اني. ولا استعملت لينيرجي سولير غنقص 3.7. يعني في التوتال شحال غتكون عندي 9.3 مليون طن الا اعتمدت غير على لينيرجي سولير ولينيرجي ايوليان. بطبيعه الحال الا نقص CO2 كنقص لي فيت سير. دونك المغرب راه غادي في واحد استراتيجي اللي هي صحيح جوست تري بيان. دونك شنو غادي نقول؟ قالك بين لي بان المغرب داكشي اللي غادي فيه راه مزيان. دونك شنو غادي نقول؟ لو ماروك ا ريسبكتي سي زونغاجمون انفير، هنا نزيدوها انفير شكون؟ COP 21 car on remarque une réduction d'utilisation d'énergie fossile. ها هو نقص الانرجي فوسيل نقصها en faveur d'énergie renouvelable. وعوضها باياش بانرجي رونوفلابل وقلنا غيعتمد على جوج لينيرجي ايوليان ولينيرجي سولير. ها هي سو كي ريدوي اللي كينقص ليا لا ليبيراسيون 9.3 مليون طن باغ ان. صافي شنو كنقص؟ CO2. Du Maroc, d'autres pays ont continué à utiliser l'énergie nucléaire pour la production d'électricité. Certaines centrales nucléaires ont connu des incidents causant des fuites radioactives dans l'environnement. كنعرفوا بان l'énergie renouvelable عندها fort rendement، عندها مردوديه قويه، كنقدر نستعملها في بليزيور دومين. شفناها في الدومين ميديكال باش كنقتلوا لي تيومور، برودكسيون ديليكتريسيتي، ستيريليزاسيون دي زاليمون اكسيتيرا. هادشي كامل ديجا درت عليه في الكور تري بيان. ولكن شنو هو البروبليم؟ الا وقع لك واحد لانسيدون، واحد الانفجار ديال شي مفاعل نووي، شنو كيوقع؟ كيوقع بروباغاسيون ديال هادوك لي زوند ولا لي غايون نوكليير الاشعه النوويه. شنو كيوقع لهم؟ كينتشروا فيه 3 مليون ناتوريل في لو وفي لير وفي لو سول. ملي كيديروا بروباغاسيون ملي كينتشروا ملي كيديروا الشوك، انا مثلا انا غادي وقع لي الشوك مع دوك لي غايون، اوتوماتيكمون كيوقع دي ميوتاسيون، طفرات على مستوى الجلد وعلى مستوى بليزيور اورغان. دونك هنا غادي نشوفوا دو انسيدون، وحده في تشيرنوبل في اوروبا، وحده في فوكوشيما. هما عطاوها لينا هنا الله يرضي عليكم. دونك تقراو داكشي مزيان، تكون قدامكم الدوكيومون. دونك عطاني لاباريسيون ديال دي كونسير. كاين كونسير ديال الكواطر، كونسير دو سون ديال الدم، واوتر كونسير. كنلاحظ بانه في الاخر ديال الطابلو هنا عندي بورسونتاج دي ديسي، كاين موتى، كاين 10%، 67%، etc. En exploitant les données du document 3, déterminer l'effet de l'utilisation d'énergie nucléaire dans la production d'électricité. شنو هو l'effet ديالها؟ l'effet ديالها انها كتعطيني دي ديسي، موت، كتقتل لي الناس. هذا هو المشكل ديالها. دونك غادي نقولوها هنايا 3. دونك malgré le rendement élevé. وغير باش نكتب لكم لي ريبونس باش ما نضيعوش الوقت، كما كتعرفوا راه نقدر غير ديك الكتابه نضيعو فيها واحد 5 مينوت. دونك كما قلنا، دونك 3 malgré le rendement élevé d'énergie nucléaire، واخا عندها
واحد الغوندومون اللي هي كبيره كما شرحنا mais elle reste accompagnée par des risques sur la santé et même la mort des individus. تقدر تاثر على الانسان وتؤدي حتى للوفيات ديال بعض الاشخاص. Donc, la quatrième question, à partir des données précédentes, donnez votre opinion à propos des choix énergétiques du Maroc par rapport au modèle d'énergie nucléaire adopté par d'autres pays. Yani, أعطيني l'opinion ديالك envers le choix du Maroc. Bien sûr, le choix du Maroc est raisonnable et juste. Pourquoi? Car l'énergie renouvelable n'a pas d'impact sur la santé, ما عندهاش تأثير على الصحة. هذه أهم حاجة. ثاني حاجة نون بوليونت غير ملوثة. حيت عندنا واحد لي ديشي نوكليير. دوك لي ديشي نوكليير إلا ما عرفناش نتصرفوا معاهم عاوتاني غيكون عندنا إيميسيون ديال لي غايون ألفا بيتا وغاما وغاما يقدر يعطيني كيما قلنا دي ميوتاسيون. دونك هادشي اللي كان بالنسبة لهاد ليكزارسيس. دونك خصني نكون ضابط لينيرجي نوكليير يعني خصني نكون شايف الدرس ديالي خصني نكون ضابط بان السي او 2 راه غاز ا افي دو سير ونعرف نتعامل مع ليكزارسيس. دونك كاين بليزيور اكزارسيس. الفيديو الجاي غيكون فيه تا هو اكزارسيس جديد. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.